Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are learning on page number 17. Page number 18. This is page number 18. And we are learning kasra today. E, B, T, F, G, H, X, D, ذي, ري, زي, سي, شي, صي, ضي, طي, ضي, غي, غي, في, قي, كي, لي, مي, ني, وي, هي, إي, يي, أ, دي, ن, أذين, أذن, بقي, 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 حميد, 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 خشية, خشية, خشي, سخير, سخير, سخر, شرب, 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 عجيب, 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 غضب, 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 كذب, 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 بخيل, بخيل, بخل, فلم, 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 يئس, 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 أبتي, أبتي, أبت, بلدي, بلدي, بلد, ملكي, ملكي, ملك, حقبي, حقبي, حقب, إبلي, إبلي, إبل, كبري, كبري, كبر, علم, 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 إرم, إرم, إرم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.